تصنيف. الجيش المغربي يمتلك أقوى المروحيات الهجومية في القارة الإفريقية، صنف موقع ميليتاري أفريكا المتخصص في الشؤون والأخبار العسكرية بالقارة الإفريقية، مروحية أباتشي AH-160 التي تصنعها شركة بوينغ الأمريكية، وتمتلك المملكة المغربية نسخا منها، فيما طلبت 24 نسخة حديثة من طراز AH-64E في المرتبة الأولى ضمن قائمة بأقوى 10 مروحيات هجومية تشغلها جيوش الدول الإفريقية. وسجل الموقع أن الأباتشي تعد من المروحيات الهجومية الأكثر كفاءة في العالم، بالنظر إلى قدراتها الكبيرة من حيث المهام الهجومية والدفاعية والاستطلاعية، إذ تثبت كفاءتها في عدد من الصراعات والحروب الدولية على غرار حرب الخليج وحرب كوسوفو وحرب العراق وحرب أفغانستان. وأفاد المصدر ذاته بأن الجيشين المغربي والمصري هما الجيشان اللذان يشغلان هذا النوع من المروحيات على مستوى القارة الإفريقية، حيث طلب المغرب 24 وحدة منها في سنة 2019، فيما طلبت مصر 46 وحدة منها في العام 2018، لافتا إلى أن طائرات الهليكوبتر الهجومية التي تصنعها الشركة الأمريكية سالفة الذكر يشغلها حوالي 16 جيشا في العالم فقط، إذ يمكن للأباتشي أن تتسلح بمدفع من عيار 30 ملم أو 16 صاروخا جوجو من طراز AGM-114 أو 4 صواريخ من طراز ستينجر AM-92 أو 76 صاروخا من طراز هايدرا 70. إضافة إلى مروحيات الأباتشي، أشار الموقع المتخصص سالف الذكر إلى أن الجيش المغربي يشغل كذلك مروحيات هجومية واستطلاعية متعددة المهام من طراز SA-3 أيروسباسيال غازيل الفرنسية، والتي جاءت في الرتبة 10 ضمن التصنيف. ويتميز هذا النوع من المروحيات بتصميمها الأنيق وقدرتها على حمل 4 ركاب، كما يمكن تسليحها بمدفع من عيار 20 ملم أو 4 صواريخ مضادة للدبابات من طراز ميسترال. كما ضمت قائمة أقوى 10 مروحيات هجومية في إفريقيا، والتي تم تصنيفها بناء على أدائها العسكري وميزاتها القتالية، المروحية الأمريكية من طراز MD-35F كايوس واريور بلس التي حلت في المركز التاسع، والتي تشغلها جيوش كل من كينيا ونيجيريا وأوغندا. ثم المروحية السوفياتية متعددة المهام من طراز MIL-17، والمروحية السوفياتية هي الأخرى من طراز MI-24-35 هايند، وجاءتا في المركزين الثامن والسابع توالية ضمن هذا تصنيف ميليتري أفريكا. كما ضمت القائمة مروحيات هجومية أخرى على غرار طائرة الهليكوبتر التركية من طراز T-129 أتاك، والمروحية الروسية من نوع MI-22 هافوك، والمروحية الهجومية من طراز AH-1Z فايبر التي تصنعها شركة بيل الأمريكية، إضافة إلى مروحية روي فولك التي تصنعها شركة دينيل في جنوب إفريقيا.